مبل حدش حنا 446 بعل عيد الفطر أب كتفها مقلة ودنا سوات بزل على تنبل تخبروا نملا أدخلت التمنة تسلمنا نينكو عبس حكم من الأختي بمحلاف بعل عيد الفطر ترجم زهلوم بفقرن متحسابن كنا بعلون تلنا يزبل دما بريزيدنت حفشاو بيت مهري قد سلمنا تجري شيخ آدم عبد القادر يوم نملا حزبنا حزب تجري مسلم حبرتسب عمود ما كاب تجري وصل له مسلمات انكو عاد شيحي 464 عامة هجرية عيد الفطري أبصحنا اللوهو زي عدزي حيال سرحنا دوع لنا يعيديو مكنياتهم قاتر مسليتي رمضان كل سبب عبادة أب ذكري أب تلاوة صنحو أمجر الشاز مع التزبس إحنا لنا الحمد لله رب العالمين سلازي زي عدك خوند حخوينو كلنا بتشريع عدا عزوز مسرت عدا أب رمضان وشتي بزحات علماء بزحات دعيتات إمامات لا تناقروا وصوم يوم زكاة الفطرة كوتصنوا سبنتو رمضان صيمو زكاة الفطرة عند حديا وصي رمضان أبحثوا إدنوت مالتيو زكاة الفطرة كوتصنوا تاوصوا لو دصوم سبت راح يخوني كوتص رقبا دتولد سب بملو رمضان داقناني عد داقناني سب ياو زكاة وجوالو مالتيو زير تقوروا المغنيات قدم الصلاة ازيك عدل كله توم مساكن كم مزار فقدوا عنونو كمالت ياو مسحنا لا تحقوسا بجزءهم لكوعلي أمر تكبره مالتي سلازي زي سلاد خنا زي عدنا صبغ عد كبر لنا كابزي تملسنا بتسب متيا أقطع بتسوم عامنا ورم لم زمن ده اللي يسابت أب حزن سلاد نهيد عتاتهم بمصبوبار مقرابتنا بصبغ قبرنا بمقبال كنبعل لنا مالتيو أبزيد بزح جزية أما غلد نهيو كبر تفعل عليه أكابنا كاب تقرأ دموتو دعاتهم بمتيا دعاتهم ياو بمتنكار إن شاء الله تعالى رغط على عمد حدهم كوعلو دربن لمنينا خازقين برخالنا يكون حقوزهم لنا عدنا لسلام ربي قبر لنا دعالا قبرنا نوعل وكل عام عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا صحفي حفشاو بيت مهري قدات سلمنا تجري حج محمد كحساي نملا أما حبرسو مسلم انكو عبس حكم بمبال الزعلتنا يتحقواس معلت مخانو بمقلاص كاب حماق تكبرات تغطيبنا سناي تكبرات انفصملوه بعلي لهم شهر رمضان قرآن زوردلو ورحن ليلة القدر زرايلون خير سرح بزبلت ازفصملونيو سلازي قرآن بمقراء المسجد اعتكاف بمنيات التراوح بجمعة بمسجد استشقروا وجنات بمردان زكاة زوجولو زكاة بموصان روحن حزانن بمخان زحلفنا عيد ورحيو علامو ادما الله سبحانه وتعالى بمفراح منفساوي محوراوي انابرانا ولقاوي سنه مغبارنا حلوات بمخان بتكونتات بمصنع نبعلنا كونجل نحلولن كنرحقن مئنتانيو ورح رمضان ناصا انوصلو نعنا مسلم محبرسب فولي كبرن محرتن حزنتن كاب حوي قصعات ناصا انوصلن ورحي تغيرلنا زخبرن زعززن ورح رمضان صبقات معلتات قاترن ليتن بصلاه بذكري بعباده زكاتل مالن زكاتل فطرن بموصا نستقومو وجنات بمحجاز بمردا بأتقالالي مس نفسية عوي جهد بمفصام صومنا أتقاليلنا ألنا بعد عيد الفطر انت نخبر بسنك كينات كاب مربتهم نزتمزابل وجناتنا وين نحجزلوه بعليلهم بعد عيد الفطر انت نخبر كاب استفعلالي كبايتات تقراي تمزابيلهم زمطو أو IDP سنتر زركبو مس محبرسب زركبو كاب مربتهم كافتاو موقتي مربتهم استفانا قرأ أكلات حبيرنا بموعلن أيزوهم بموالن كنجورو يجبا عيد أنت نخبر بتي معلتي
خير سرح بمسرحن كاب شريعة زخل خلو نجارات بمرحقن مخل خالن كنا خورا يجبا نزي بعال زي دميقون خبيرون معرقون كحلف زجورو أكلات ستا ترافيك كلهم كنا مسكن دالي بريزيدنت حفشاو بيت مخرج قدات سلمنا زوا مقله حج نور السعيد ابتبعل ترخيبهم ابا زحلف وملختي الزبعال انت نخبر استزقموا وجناتنا بمحجاز كخونا له لهم كبران نبرتي كتمام مقله ملا مسلم حبرسبن انكو ابصحنا ابصحكم عيد كنا خبرن كلنا تشكروا احواتنا استفنقلوا وجناتنا كنحجزهم علنا مساء عامت ناي سلام ناي حدنت فقر ربي نخجبرنا نمني عيد مبارك كل عام وأنتم بخير الله أكبر الله أكبر الله أكبر